يلا يلا جاي سامر، سامر هيا جاي. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله يرحمك يا حكيم، الله يطول عمرك. على راسي بنروح من هون عند ابو بيت بده ياخذوا البركة، ورحمة بيك بده ياخذوا البركة. دايما بعت لك سلامات، حياها الله وكيلك. السلام عليكم. كيفك؟ بالمظاهرة على ساحة النجمة كنا بعدنا بالثانوية عم نتعلم أنا وياك. كنت أنا وياك. ثانوية الزعتر. أنا والدكتور لما طلع الله يرحمه بيك على المدرسة واستقبلناه على باب المدرسة، على البوابة التحتانية. الله يعطيك العافية. دكتور رحلة بخاطرك. لا أنا أبي عليك. كيلو بضيعة. حقنا نحن نكون مجتمع بينتقد وبيسأل وبيحاسب. مش بدنا نحن نعمل مطامر، نحط صيدا يصير مطامر. عيب عيب بحق المدينة وعلى صحة الناس وعلى اقتصادها. في ناس بدها تيجي على صيدا من وراء الريحة. عملنا كم تحرك، عملنا مرة اصطدمنا مع الدرك وغوصوا علينا واعتقلوا شباب. كنا ناويين نعمل شيء قبل الانتخابات، قلنا بلا ما نكهرب الجو.